ilaha illa la ilaha illa la la ilaha illa la ilaha illa la نخجك لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا لا نخرجك لا إله إلا لا سبحان من جلاله تجلى
سبحان من جلاله تجلى أنهمني ما لم أطق بشكره ربي والمنعم لا من فكري أحمد حمدا يبلغ على رضوانه واسع حقا أملا آمين لا زلت في الساعات والأوقات آمين أدعو للحاجات والتي هو يجيب عبده مسكينا أتى إليه يبتغي تمكينا يعطي ولا من علم أحتاه ولا أتى لمن هبه حكيم يا حي ويا عليم كبير يا صادق يا رحيم قدير يا قبير يا بصير مذل يا عدل ويا نصير خابد يا خافد ربي يا مقسط والدر راشد النافع خهر يا غفار يا محيد منتقم الغفور يا مجيد دليل كل متعير وخاف يتيه في فلاته كمن زحف لا إله إلا الله لا إله إلا ربي قضيت فرديت بالقضاء تحكم ما تشاء فحكمك مدى هل من منازح في ذاك خير فوضت أمري لك في ديري يوم امرؤ ينصر ما قد قدمت يداه والنفس بما قد حملت وكن إليه تجحل الأصابع لسر
إذا يمين الطابحة محمد خير البرية أتى آمين دينك قد دعلوك كل فتاة قدمه جميع الأنبياء والرسل في رداك لا خيائي درج من تباقي له ويعرج إلى أفخي أرى رب العرش ما كذا من الأنوار ما يخشى ربي رسولك النبي أمي آمين صل عليه شافع المردي هدى بشير ومبشر وطائر مطهر بدر منير ياسين عاشي وآخر آمين ومختف منج ونجم شقيق عجب لنا بجايك العظيم عجب لنا بجاه بابك العظيم وآمين عين النعيم والصراط المستقيم لطيف يا محصي فعدم غردا لنا كذا المراد عي سحردا على المخفسين سادات صل وسلم وحب العباد سمعا ما يوصل يا رب الفلاح فنجه مولاي من شر القلق يده كمن يراتب صلاة فاتح دعاؤه قمن محتمدا بعونك الكريم وتم قصده بذا المنصوم صل على سيدي محراج سلم على ذي الشرع والمنهج وآله وصحبه المنتقبين الراكعين ساجدين مهتدين وآله وصحبه الراكعين ساجدين مهتدين لا إله إلا لا لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله رب العزة والجبروت لا إله
إلا لا لا إلا ku ci gën a bëgg Yonent bi loxo ca kaw la ilaha illa la la ilaha illa la la magal Yàlla la ilaha illa la la ci gën a bëgg Yonent bi loxo ca kaw la ilaha illa la la nanu magal Yàlla la ilaha illa la la خير والبركة لخجك لا إله إلا الله لا Babacar Sall xoy ci la ilaha illa la la ilaha illa la ay wala nanu magal ya la ilaha illa la wakul man boy seni loxo yi ci la ilaha illa la خير والبركة لا إله إلا سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الفاتحة.